السلام البنات، كنتمنى تكونوا بالف خير ونتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو ديال اليوم متنوع، غادي ناخذكم معايا في واحد الدويره خفيفه ظريفه في السوبر مارشي. غادي نجاوبكم على بعض التساؤلات ديالكم بخصوص بعض المواد الغذائيه. غادي نوريكم شنو خديت حتى انا هذا الصباح هذا، وغادي نحضر معكم واحد الكغاطان ديال البطاطا كيجي لذيذ وزوين، يمكن لكم تعتمدوه كوجبه عشاء ولا غداء في البيت ديالكم. فخليكم حتى الاخر الفيديو باش تكتشفوا كاع هاد الحويجات اللي فيه. البنات ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، بلي اشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديالي. ندوز دابا باش ندير معكم هاد الدويره الخفيفه في السوبر مارشي ونوريكم شي حويجات اللي كتسولوني عليها. انا ديما نهار السبت في الصباح كنجي لهاد السوبر مارشي هذا لانه كيكونوا دايرين فيه اوفرطه، كتكون تقريبا جميع هذا الخضر والفواكه ب0.99 سنتيم، يعني 1 الاورو. فكناخذ هكا الخضيره والفواكه اللي غادي ندوز بهم الاسبوع كامل، وكتكون فيه بزاف ديال الاختيارات البنات، وكتكون فيه خضيره متنوعه. بالنسبه للبنات اللي حداهم دي ولا دي، راه كتكون فيه هذه الاوفرطه ديال الخضر والفواكه ب0.99 سنتيم. وغادي نوريكم حتى بعض المواد الغذائيه اللي كتسولوني عليها بزاف، مثلا الاعشاب المنسمه اللي سولتوني عليها بالنسبه للبنات اللي حداهم دي. ففيه كلشي، فيه بحال هكا البريتسيمولو، القزبر منشف، فيه الروزمارينو، الاوريغانو، اكليل الجبل والزعتر، بحال هكا البزار مطحون، البزار حبيبات، فيه القرفه بحال هكا مطحونه. غتلقاو هذيك الجهه فين كيحطوا الاعشاب المنسمه والعطريه، غتلقاو فيها كلشي. واحد الاخت كانت سولتني على الكوري، كاين في ليدل، كاين في جميع المراكز التجاريه. الخرقوم كتشوفوني كنستعملو بزاف. لا سالفيا اللي هي السلميه منشفه. فغادي تلقاو جميع دوك الاعشاب المنسمه. هذا البسكوت هذا الافطار زوينه البنات بالشوفان، غزاله البنات، والثمن ديالو اورو 29. بزاف البنات سولوني على القشده الطريه لا بانا مونتاتا. انا كناخذ هذه من دي، كدير 1 الاورو، زوينه البنات وكتطلع بسرعه، خصها غير تكون بارده في الثلاجه. غادي تلقاو ايضا البيشاميل جاهز بالنسبه للبنات اللي ما كيبغيوش يحضروه في البيت. لا بيشاميل لا بهذا الشكل هذا. ايضا البان دا كوتشينا اللي كنطيبوا بها، راه في جميع المراكز التجاريه البنات كتكون متواجده هاد المواد، غير كيختلف غير التغليف ديالها، لومبالاج ديالها، ولكن راه الحمد لله في جميع المراكز التجاريه كيكون كلشي. بزاف البنات سولوني على زريعه الكتان سيميدي لينو، حتى هي متواجده في دي تقريبا بواحد اورو 60. سيميدي سيزامو الزنجلان، هذا راه منقي وزوين، يعني تستعمليه مباشره. الكينوا، كاين كلشي تقريبا كلشي. هاد الجهه البنات راه فيها جميع دوك الزرارع، فيها القطاني كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. الكينوا كناخذ منه ايضا هاد السيمي، هادو الميكس اللي مخلطين فيهم زريعه الكتان، فيهم الزرارع. هادو كنت درت معكم فيه سابقا واحد الخبز بالزرارع ونال الاعجاب ديال البنات. الفول بحال هكا لي فافي، الحمص، العدس، اللوبيا، كلشي فيها البنات. كما قلت لكم راه هادشي كيكون في جميع المراكز التجاريه الكبرى، راه كيختلف غير لومبالاج ديال، غير التغليف ديال المواد الغذائيه. اللوبيا البيضاء كيف ما شفتوا معايا هنايا دايرين كلشي فيه تقريبا نص كيلو. كناخذهم انا. بزاف البنات قالوا لي واش كتاخدي من عند الجزار ولا كتاخدي من السوبر مارشي؟ انا كناخذ هادشي غير من السوبر مارشي البنات. البنات اللي سولوني على السكر البني تزوكيرو دي كانا، متواجد في دي غير بواحد الاورو البنات، زويون بحال هكا. لا بغيتو تحضروا به لي طاخت ديالكم. السيمولينو اللي هي السميده الرقيقه باش كتحضروا البغرير، باش كتحضروا الحرشه. بزاف البنات سولوني على الطحين ديال الروز، الفارينه ديال ريزو، حتى هي متواجده بهذا الشكل هذا، كدير تقريبا 1 الاورو 19. كنت شاركت معكم الفارينه ديال الحمص، فارينه ديال تشيتشي، كنت نزلت لكم بها واحد الماسك، وبزاف البنات قالوا لي فين لقاوها. كاينه في دي بهذا الشكل هذا، حتى هي تقريبا ب1 الاورو 19. طحين سبيسيال او الفينو اللي كنعجن به انا الخبز المسمن، كنصايب به بعض المرات حتى البغرير،
كناخذوا من اميدي ب 65 سنتيم كيف ما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالو، سيمولاري ماتشيناتا. بزاف البنات ملي كنت حضرت الحريره سولوني على الشعريه الرقيقه فين يلقاوها. كناخذها من السوبر مارشي عادي، اي سوبر مارشي غتلقاو فيه الشعريه الرقيقه. كاين هذا الريزوني ولا هذا لسان الطير، حتى هما بحال هكا. الا بغيتو تحضروا الشوربات البنات، راه جميع السوبر مارشيات فيهم المواد الغذائيه، راه كيختلف غير لومبالاج. هذا الاسبوع هذا صادف انهم حاطين هاد الحويجات الخاصين بالدار، فإلا مشيتو غتلقاو هاد لي مول هادو ديال لي كيك، هادوك الطاسات باش غادي تستفوا فيهم الحويجات ديالكم مثلا لرمضان. في الثلاجه فيه بزاف د الحويجات، فيه هادو ديال هكا بحال هكا. لا بغيتو ديروا فيهم البسكوت ولا الباستا ولا بزاف ديال الاختيارات البنات كاين هذا الاسبوع هذا. حاطين داكشي ديال البلاستيك كيحمق صراحه. فالبنات اللي حداهم دي ولا اللي دير غتلقاو فيه هاد الحويجات هذا الاسبوع. انا درت معكم غير واحد الجوله خفيفه ظريفه. غادي دابا نوريكم الحويجات اللي خديت منه هاد الصباح هذا، وعاد من بعد ندوز باش نشارك معكم الكراتان اللي حضرت في الفران. بالنسبه للحويجات اللي خديت هاد الاسبوع البنات بساطين، بغيت نشاركهم معكم غير بحال هكا باش تستافدوا نتوما من شي حويجات اللي غنشاركهم معكم. خديت هاد الكامباري ولا القمرون هذا اللي منقي، فيها 400 غرام تقريبا، كدير شي 3.50 يورو. زوينه البنات هذه بحال هكا. دابا في شهر رمضان كتنفع بحال هكا. ديروها في الباستا، ديروها في البسيطيلات صغيورين معمرين بالحوت، ديروها في البيتزا ساهلين. كتصوطيوهم غير شويه في المقله وها هما واجدين. خديت هاد الميرلوتسو ولا الميرلا، كناخذ هذه ديال فيها 800 غرام ديال المجمد. صراحه زوينه، انا كنديرها حتى في الطاجين، راه سبق لي شحال من مره وشاركته معكم. تقدروا ديروها حتى في البسطيلات، تاخذوا مثلا 2 طريفات تبخروهم وتاخذوا داك اللحم الابيض ديالهم وتعمروا به بحال هكا البسيطلات صغارين. غادي نشاركهم معكم في القناه ان شاء الله في التحضيرات ديال رمضان. خديت هاد الميستو هذا اللي كتكون فيه خليط ما بين الخيزو عفوا والبصله، وهادو سميتهم الكرافس. زوين هذا بحال هكا تصايبوا به لي صوص ديال لي بات، ولا انا كنديرو غير بحال هكا مع البيض ومطيشه كيجي زوين البنات ولديت. كانوا دايرين لي اوفرتا، خديت 2 باورو. خديت هاد العرق هذا ديال سكينجبير طري، فيه 250 غرام تقريبا بواحد الاورو 29. زوينه البنات. تقدروا تدخلوه في الطياب ولا ديروا به الماء ديال الديتوكس اللي كنت اقترحت عليكم. الخرقوم كناخذوا ديما من اميدي. الفريز بحال هكا يتكال هكا ولا يتقطع ويدار مع شويه السكر ولا يتحضر به شي ديسير ولا شي تشيز كيك. الجبنه ديال الفيلادلفيا حتى هي كتجي زوينه في التشيز كيك، ويمكن لكم هكا تفطروا بها غير في الصباح مثلا مع الحرشه مع البغرير مع خبيز. الكارطه دا فورنو بزاف البنات اللي متبعيني في القناه عارفين اني كناخذ هذه اللي مقطعه، فيها 25 ورقه 25 فولي زوينه. هاد الزرارع هادو مخلطين البنات، فيهم زرعه الكتان، فيهم كاع الزرارع تقريبا. هادو زوينين للخبز، فيها 250 غرام تقريبا بواحد الاورو 60. بزاف البنات كنت شاركت معكم الخبز ديال الزرارع ونال الاعجاب ديالكم. غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف بالنسبه للبنات اللي مازال ما شافوش. هاد البسكوي هذا زوينه البنات، فيه الفيوكي دي افينا الشوفان زويونه البنات. الافطار بحال هكا، حيت انا ما نكذبش عليكم كنعكز باش نبقى كل مره نصايب بحال هكا لولادي الكيك ولا الكب كيك ولا البان كيك ولا هذا، فمره كنعطيهم بحال هكا البسكوي اللي جاهز. خديت هاد السكر هذا كيعجبني الصباح نفطر بقهوه تكون مسوسه ما نكثرش فيها السكر، فخديت هاد السكر هذا كنديرو غير القهوه ديال الصباح. خديت هاد البسكوت اللي بالكاكاو والبانا بحال هكا كما قلت لكم الافطار ديال الوليدات في الصباح، حيت كنعكزو نبقاو كل مره نصايبو شحال من حاجه في الدار صافي. وخديت هنايا غادي تشوفوا معايا خديت خضيره متنوعه، خديت شويه ديال المطيشه. الصراحه الخضره راه غاليه هاد الايامات هادي، غير في هاد السوبر مارشي هذا اللي كيكونوا دايرين هاد الاوفرطه كما قلت لكم ديال 0.99 سنتيم. خديت الخيار، خديت غير شويه من الحاجه داكشي اللي غيدوز ليا السيمانه. خديت هنايا الفلفله الحمراء، خديت الفلفله الصفراء بحال هكا كنحتاجهم ندير بهم البيتزا ولا بحال هكا ندير الروز ولا هذا ضروري تكون خاصني الفلفله في الدار. شنو خديت اخر صافي، خديت شويه البنان وشويه ديال
التفاح. هادو هما الحويجات اللي خديت هاد الصباح. نتمنى هاد السبيزه هادي ولا هاد التقديه اللي درت هاد الصباح تكون نالت الاعجاب ديالكم. غادي ندوز دابا باش نشارك معكم الكراطان ديال البطاطا. زوينه البنات، جربوه غادي ينال الاعجاب ديالكم. غادي ندوز باش نشارك معكم الطريقه ديال التحضير ديالو، ما كياخذش الوقت بزاف وغادي ينال اعجابكم ان شاء الله. بالنسبه للكراطان اللي غندير ديال البطاطا، اول حاجه غادي نصايب الحشوه اللي غادي نعمرها به. خديت هنايا بصله كبيره وقطعتها هكا طريفات صغيورين. درت ليها شويه الزيت وشويه الملحه، وفي نفس الوقت غادي نصايب معايا واحد لاصوص ديال المطيشه. انا خديت هنا المطيشه الجاهزه، يمكن لكم نتوما تاخذوا واحد 3 الحبات ديال المطيشه تحكوهم وتصايبوا بهم هاد لاصوص هذه اللي غادي تدخل في الكراطان. انا خديتها جاهزه كيف ما كتشوفوا معايا. حتى هي غندير لها نفس التوابل اللي غندير في المقله على البصله، شويه د الملحه، شويه ديال الابزار، صافي وراكم عارفين البنات العطريه، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الثوم بودره، شويه ديال التحميره، هذه البابريكا التحميره، وغندير شويه ديال الاعشاب المنسمه، شويه ديال الاوريغانو، وشويه ديال الروزمارينو اكليل جبل ولا ازير. صافي وشويه سكينجبير كما قلت لكم. نحركهم مزيان. هذيك البصيله غنخليها حتى تدبال، وغادي نزيد بحال هكا شويه القزبر والمعدنوس مقطعين اللي كنحتفظ بهم ديما في المجمد على البصله وعلى المطيشه. صافي نحرك هذيك البصيله حتى تدبال. كيف ما شفتوا هنايا زدت فوقها البصله اللي مقطعه مربعات صغيورين. يمكن لكم ديروا كاع الالوان، انا كانت عندي اليوم غير هاد الخضره وداخل فيها شويه ديال اللون الاحمر. صافي هنايا ها هي لاصوص واجده غنحتفظ بها على جنب باش ندوز نكمل باقي المراحل ديال تحضير الكراطان. درت شويه هنايا ديال زيت الزيتون، الزيت البلديه. صافي تقريبا هاد الحشوه راها واجده ولاصوص ديال المطيشه واجده. بالنسبه للبطاطا خديت واحد 4 البطاطات كبارين، سلقتهم وقشرتهم. كيف ما شفتوا هنايا درت ليهم طريف ديال الزبده. غادي نضيف لهم واحد الفرماجه ولا بحال هكا معلقه ديال الجبن، اي جبن عندكم في الدار، شويه ديال القزبر والمعدنوس. وغادي نضيف هاد العطريه هذه كامله اللي خدمت بها في الاول الحشوه، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الملحه. في نفس الوقت راني مقابله هذيك المقله باش ما يتحرقش ليا داكشي اللي فيها. صافي وهنا غندير شويه ديال الروزمارين وازير، شويه الاوريغانو الزعتر، شويه ديال الثوم بودره، شويه ديال التحميره. ندير كاع هذيك العطريه اللي درت منها في الاول. صافي وغادي نخدم هذيك البطاطا مزيان مع هاد العطريه هذه كامله اللي درت حتى تولي لي على شكل عجين. غادي ناخذ الوقت اللي غادي نخدمها مزيان حتى تولي على شكل عجين. صافي البنات، من بعد ما خدمت البطاطا كتكون واجده على هذا الشكل. الحشوه حتى هي واجده. غادي نزيد لها غير واحد الحك ديال الطون. عندي هنايا من الحجم الكبير، يمكن لكم ديروا 2 علب صغارين. ما بغيتوش ديروا الطون يمكن لكم ديروا الطريفات ديال الدجاج، يمكن لكم ديروا الطريفات ديال بيبي، ديال صدر بيبي، يمكن لكم ديروا الكفته، يمكن لكم ديروا الكاشير. يعني تعوضوا الطون باي حاجه عندكم في البيت. ها هي واجده. دابا غادي ندوز باش نصايب المول في الطبق اللي غيدخل الفران. يمكن لكم ديروه في مولات صغار فرديين، ويمكن لكم ديروه في مول كبير عائلي، اللي بغيتو لكم الاختيار. غادي كيف ما شفتوا هنا خديت النصف ديال لاصوص المطيشه فرشته في المول. غادي ندير دابا النصف ديال هذاك العجينه ديال البطاطا، غادي نبسطها حتى هي في المول حتى توصل لكاع الجوانب. ومن بعد غادي ندير الحشوه، غادي نديرها حتى هي كطبقه من فوق البطاطا، نستفها مزيان ونبسطها حتى توصل لكاع الجوانب ديال المول بحال بهذا الشكل هذا. صافي وغادي نزيد عاوتاني نديرو بحال شكل طبقات، بحال شكل ديال لازانيا. غادي نزيد دابا من بعد ما بسطت الحشوه غنزيد هذاك البطاطا اللي بقات ليا حتى هي نبسطها مزيان حتى توصل لكاع الجوانب ديال المول. صافي ونديرو كطبقه اخيره هذاك لاصوص ديال المطيشه اللي بقى لينا في الوجه ديال الكراطان. نبسطها مزيان على الوجه حتى توصل لكاع الجوانب حتى هي هذيك مطيشه. صافي وكطبقه اخيره غادي نديرو قطعه ديال الجبن الموتزاريلا. يمكن لكم تكتفيو غير بالموتزاريلا. انا اليوم خلطتهم، درت شويه ديال الجبن الموتزاريلا وشويه ديال الجبن الادام. يمكن لكم كما قلت لكم ديروا غير الموتزاريلا فقط. غادي ندخلوا للفران. دابا راه كلشي طايب، غادي ندخلوا غير باش يتحمر من الفوق. تقريبا واحد 20 دقيقه في الفرن شاعل من الفوق ومن التحت باش يتحمر لينا الكراطان ويوجد.
كيجي زوين البنات ولذيذ، غادي يعجب الوليدات الصغار ديالكم، خصوصا الوليدات اللي كيحماقوا على البطاطا. من بعد ما خرجتو من الفرن هذا كيجي الشكل ديالو. كنتمنى حتى نتوما تجربوه في البيت ديالكم وينال اعجابكم. ساهل كما قلت لكم، تعتمدوه كوجبه غداء ولا وجبه عشاء، ساهل التحضير. غنقطع واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل، كيجي لذيذ البنات صراحه، جربوه. كتجي فيه هذيك الطبقه ديال البطاطا ولا صوص مطيشه والحشوه اللي درنا، كيجي لذيذ البنات. كنتمنى تجربوه في البيت ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم بتعليقاتكم الزوينين اللي كتخليو ليا. ما تنسوش تضغطوا على الجرس، تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديالي. كنشكركم بزاف على التشجيع ديالكم. كيف ما ديما وفي كل اخر فيديو كنقول لكم خليت لكم لهنا وراحة البال حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.